مساء الفل على احلى متابعين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. في فيديو النهاردة هنتعلم نرسم وردة عباد الشمس او دوار الشمس. جهز قلمك الرصاص وكراسة الرسم والوان، فلوماستر وخشب. هشتغل بالاتنين النهاردة. قبل ما ابدأ، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة تحت على شمال الفيديو اهي، وفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتي. وتابع معايا الرسم خطوة خطوة عشان تطلع الرسمة مظبوطة. وكمان تابع التلوين عشان تعرف بتتلون ازاي. يلا نبدأ.